السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم اقدم لكم معلومة عن اللي مشترين Xbox بالجديد، شلون راح يكنكون على الواي فاي مال الانترنت عبر ال Xbox ان شاء الله. اول ما تبدي تجي تجاه يمنا، تروح على all setting باخر اخر شي مكتوب مثل دويرة، تدوس all setting، تنزل على ثالث واحد وهو network setting، تدوس اي وتروح على set up wireless network. تجي على الشبكة اللي انت عندك بالبيت او اي شبكة انه تقدر تكنك منها، عندك ال password مالتها، تدوسها. مثلا انا عندي هذا مسمي شبكتي Xbox ومختار ال password ان شاء الله. لو راح تعرفون ال password مال الانترنت مالتي، بس ما يخالف اغيره لخاطركم. طريقة جدا سهلة، بس اللي ما عنده معلومة ان شاء الله المعلومة تفيدكم. نسيت اقول لكم اقدم نفسي، معكم هندرين من قناة هنتر 53. هذا الفيديو ان شاء الله مقدم لكم، ان شاء الله يفيدكم. وهذا مثل ما شفتوا كنك على الانترنت. هنا it's all good، your console is connected to the internet. اذا اكو خلل يبي يقول لك شو اسمه، يقول اعادة او اي شيء، continue. هذا هو، حاليا انت مكنك على الانترنت، ان شاء الله تقدر تستمتع بالاونلاين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا تنسون تعليق، like، subscribe، وشكرا.